السلام عليكم. آه، المهم باش غنبداو الدروس ان شاء الله، نكملوها ان شاء الله على حسابنا في الواتساب. على حسب كنت سولتكم في الواتساب، كاين اللي قال لي انكم راكم في لي فونكسيون. المهم اللي عندهم لي فونكسيون انا غادي نبدا نعطي واحد الريزومي دابا على حساب الكور، باش من بعد نبدا دي زيكزارسيس. طريقه الخدمه باش نشرح لكم دابا كيفاش غادي نديرو. غادي ندير دي فيديو بحال هكا، غندير وحدين فيهم واحد لانتروداكسيون شرح خفيف على الدرس. من بعد غادي ندير تمارين وانا نحطهم لكم صيفطكم في واتساب في الجروب. شي وحدين وغادي نشوف من بعد اذا كان ممكن غنحطهم في اليوتيوب، باش اللي ما عندهمش الميموار، مشكل ديال الميموار ديال التليفون ولا ما يقدش يهز الفيديو يبقى عنده، يقد يبقى يدخل يشوفهم في اليوتيوب. وغادي نصيفط لكم المهم الخدمه اللي غنكتبها، يعني الملخص ديال الدرس اللي غادي ندير غادي نصورو من بعد، والتمرين غادي نصور التمرين وغادي نصور التخراج اللي غادي نكون صورته فيديو، غنديرهم دي فوتو في الاخر نحطهم باش تقدروا تشوفوه من بعد. يعني الفيديو غتتبعوا فيه باش الشرح، يعني باش تسمعوا الهضره اللي غادي نكون تنشرحها، وحاولوا تخدموا داكشي نتوما تخدموه. ولي زيكزامبل اللي هما ديال لي زيكزارسيس حتى هما تحاولوا تخدموهم نتوما، وغادي تكون عندكم باش ما تبقاوش كل خطره تشوفوا الفيديو، لا يقد تكون عندكم الصوره في الاخر ديال التخراج كامل وديال الملخص كامل. دونك نبداو دابا بالنسبه لي فونكسيون. دونك لي فونكسيون غادي يكون عندكم دابا انطروداكسيون على لي فونكسيون جينيرال كما كنا شرحنا قبل. غادي نكون عندنا دابا لي تيب دو فونكسيون اللي غيكونوا عندكم اون جينيرال، يعني لي تيب دو فونكسيون اللي كاينين. دونك كاين لي فونكسيون افين، عندهم واحد لافورم ديال تتكون هكا اف دو اكس ايكال ا اكس بلس بي. دونك هنا تيكون لنا الفاريابل ديالنا هو اكس، هو المجهول. دونك تيكون لنا واحد الفاكتور ديالنا ا وواحد الاليمون بي، هادو تيكونوا اعداد، تيكونوا زايدين. دونك هاد لا فورم ديال لي فونكسيون، اول حاجه تنديرو ديفينيسيون ديال الدومين ديفينيسيون ديالهم. شاك فونكسيون، اي فونكسيون تيخصنا نعطيو واحد دومين ديفينيسيون. الدومين ديفينيسيون هو لي فالور اللي تيقد ياخد لنا الاكس، لي فالور تيقد ياخدهم كاملين، لي داك لا فالور اللي غنعطيها لا فونكسيون ديالي، غنحسب اف ديال داك الاكس وغنعوضها هنا ونلقى ان ريزولتا، يعني نلقى واحد العدد نحسبها نلقى عدد. بالنسبه لي فونكسيون افين ما تيكونش عندنا ما فيها حتى مشكل، هي اوكان بروبليم. دونك لي زيليمون ديالنا اكس تيقدروا ياخدوا اي فالور، يعني تنقولوا الدومين ديفينيسيون ديالنا دي دو اف ايكال ا ار، يعني quel que soit x appartient à r f de x تنقدروا نحسبوا لها f ديال x ديالو، هذا تيكون كاين f de x كاين، يعني كما كان x تنتمي ل r فتنقدروا نحسبوا f de x ديالنا. دونك لا فورم ديال هادو تتكون عندنا دي بروبريتي ديال هاد لا فونكسيون. لي بروبريتي ديالها تنبغيو نعرفوها، واش كرواسون ديكرواسون ولا ستابل ولا ما تتغيرش كونستانت. دونك كرواسونت هي تتبقى غادا وتتزيد، يعني لي فالور الا خديت واحد ا واحد و ا جوج، الا كان ا صغر من ا مثلا نقول ا واحد صغر من ا جوج، مشيت حسبت اف ديال ا واحد مع اف ديال ا جوج، هاد ا نديرهم بلاص اكس، يعني نحسبوهم هنا نسموهم حاجه اخرى، نسموهم اكس واحد و اكس جوج. دونك جو كالكول اف دو اكس ان، وهنا اكس ان وهنا اكس دو، هاد لي دوز اكس حسبت الصور ديالهم، حسبت لي زيماج ديالهم. دونك الا كانت اف دو اكس ان كبر من اف دو اكس دو تنقولو اف est une fonction croissante. هذا premier cas. deuxième cas تكون عندي اكس واحد صغر من هنا نفس الترتيب، هنايا يكون عندي صغر من ماشي هذا
كان même ordre اللي عندي هنا يكون عندي هنا x1 inférieur à x2 حتى f de x1 تكون صغر من f de x2. l'ordre اللي عندي هنا هو اللي يكون هنا. إذا كانت عندي الميم ordre تكون f croissante. إذا كان f de x1 صغر من x2 mais quand je calcule f de x1 je calcule f de x2 تلقى l'ordre مبدل. إذا كانت f de x1 كبر من f de x2 يعني l'ordre change يعني الترتيب تبدل. هذا صغير هذا كبير ولات هذا كبير هذا صغير. تتكون هنا f de x تتكون une fonction décroissante يعني هذه تكون تناقصية. هذه تكون عندي شي شكل بحال هكا تكون عندي هنا y هنا x. هذه تكون عندي شي فونكسيون دايرة بحال هكا غادا وتزيد. أما هادو تكون عندي لو كونترير تكون شي حاجة غادا وتتهبط. داكوغ يعني هذا تيتبدل. هذا اون بروبريتي ديال لي فونكسيون تندرسوها تتكون واش تتكون كرواسونت ولا ديكرواسونت تنتولي تديرها بهادو. بلاصة ما نديرو هاد لا مانيير تنقدرو نعرفوها ابارتيغ من هاد لو ا العدد اللي مضروب في الاكس. دونك غنعرفو العدد اللي مضروب في الاكس كي داير ا. إذا كان ا supérieur à 0 donc f de x donc f de fonction elle est croissante. إذا كان a inférieur à 0 donc f est décroissante. هنا تتكون تزايدية هنا تتكون تناقصية. إذا كان a inférieur à 0 يعني سالب. إذا كان a أكبر من 0 تتكون موجبة تتكون تزايدية. هنا ستريكتومون وهنا ستريكتومون. ستريكتومون يعني إذا كانت a égale à 0 دونك تتولي عندي f de x تتساوي واحد ب ان نومبر. تتكون a تتساوي واحد النومبر تتكون لا فونكسيون ديالي تتكون كونستانت تتكون ثابتة. يعني تيكون الشكل ديالها تيكون عندي معلم تكون عندي بحال هكا وتكون لا فونكسيون ديالي هنا اولا هنا. تكون هذه اف دو اكس ولا هي هذه على حسب بي كي داير. كان بي بوزيتيف تتكون الفوق كان بي نيجاتيف تتكون هكا. ولكن تتكون ما زايده ما ني كرواسونت ني ديكرواسونت يعني ما تزايديه ما تناقصيه. هاد الحاله الا كان ا ايكال 0 داكوغ. دونك هذا بور لا فونكسيون افين وعندنا لي كا ديالها هما هادو لي 3 كا كاينين. لكن لا ماجوريتي اون فا ايتوديي في لي كور ديالنا اللي غادي يكون عندنا اما هاد الحاله اولا هاد الحاله وتنخدمو عليهم في دي زيكزامبل غادي نشوفوهم في لي زيكزارسيس. دونك بالنسبه دوزيام تيب ديال فونكسيون النوع الثاني ديال لي فونكسيون وهما لي فونكسيون بحال هادو اللي خدمنا عليهم بحال لا فونكسيون افين ولكن نقدروا نقولوا لها بلو غوند كو هاد لي فونكسيون. دونك هذا التيب ديال هاد لي فونكسيون حنا عارفين كنا خدناهم في الدروس ديال الدوره الاولى. هذا سي اون فونكسيون سي ان بولينوم دو دوغري 1 هو لا بويسونس ديال x دوغري 1. دونك دوزيام تيب دو فونكسيون هو سي ان اوتر تيب دو بولينوم لي الدوغري ديالها هو 2. دونك لي فونكسيون دو تيب دونك فونكسيون donc prime de second degré تتكون لا فورم ديالها f de x égale à x carré plus bx plus c. دونك هاد لي فونكسيون حتى هما خاصنا نديرو لي بروبريتي ديالهم. عندنا بروميير شوز كما قلنا هو في اي فونكسيون تخدم عليها هو دومين ديفينيسيون. دونك بور لي بولينوم كاملين يعني دوغري 1 دوغري 2 دوغري 3 ولا نابورت كال دوغري بور لو دومين ديفينيسيون ديالهم هو r يعني اي نومبر خديناه
on peut calculer l'image d'hier, quel que soit x, quel que soit x, soit x appartient à R, f de x existe. كاينه تنقدروا نحسبوا ليه ليماج ديالو، ما عندناش شي مشكل، ما كاينش شي كونديسيون ولا شي شرط على اكس اللي نقدر ندير هنايا. دونك في هذه الحاله تكون عندي اف دي اكس، دونك دومين ديفينيسيون ايكالا ار. دونك لي بولينوم كاملين نخدمو من بعد حتى دوغري 3 دوغري 4 اللي يقدر يكون في سيغتان كا يقدر تعطينا دوغري 4 ولا دوغري 5. دونك تيكون عندنا دائما دومين ديفينيسيون هو ار بور لي بولينوم. Donc, deuxième propriété, il y a la variation d'ILA, ou la wash croissante ou la décroissante. Donc, deuxième propriété, il y a la variation de la fonction. La variation de la fonction, elle a un élément de l'ana, اللي هو A. تعطيني la nature de la variation de la fonction. هاد les fonctions هادو تعطيني واحد الشكل تيتسمى لا كورب ديالها تيتسمى واحد بارابول. دونك لا فارياسيون ديالها تتكون مرتبطه بهاد لو ا. عندنا واحد لا ريبريزونطاسيون ديالها لو غراف ديالها اللي هو المنحنى ديالها تيتسمى بارابول. دونك عندنا غادي نسمعها لا فارياسيون ديالها بالطابلو دو فارياسيون هو الاول، عاد من بعد غنشوفو لا ريبريزونطاسيون غرافيك لا كور. دونك عندنا لو كال تيكون عندنا ا supérieur à 0. داكور تيكون عندنا طابلو دو فارياسيون اللي هو جدول التغيرات، تيكون عندنا بهذا الشكل. تتكون عندي اكس، هنا تيكون الدومين ديفينيسيون من موان انفيني حتى بلس لانفيني، من حيث الدومين ديفينيسيون هو ار، هو تيكون عندي هنا الفوق. دونك تتكون عندي هنا اف دو اكس. دونك اذا كان ا سوبيريور ا زيرو فالفونكسيون ديالي تتكون ديكرواسونت ابخي كرواسونت، تناقصيه من بعدها تزايديه. دونك وإذا كان A inférieur à 0 كان A سالب نيجاتيف، هذا ديال إكس كاري ليليمون الفاكتور ديال إكس كاري تيكون سالب، غادي تكون الدومين ديفينيسيون لا فارياسيون ديالها غادي تكون مختلفة. تكون عندنا إكس اف دو إكس، تكون عندنا ميم شوز موان انفيني حتى بلس لانفيني، غتكون عندي كرواسونت، هذا مكاينش، عاد من بعد ديكرواسونت. دونك كاين هنايا واحد الإكس زيرو غيكون هنا، واحد الصورة ديالو هنا، نعرفو شناهي، نفس الشي غادي يكون عندنا هاد العدد هذا خصنا نحددو شنو تيكون هو القيمة ديالو هي ناقص موان بي سور دوز، هنا تتكون موان بي سور دوز، ناقص بي على جوج ا، هو السومي ديال هاد لاكور تيكون هو الرأس ديالو، تيكون هنايا إكس ديالو، هنا إف ديالو، إف دو موان بي سور دوز، هنا إف ديال موان بي سور دوز. هذا تيشبه الديترمينون اللي هو الدلتا ديالنا، في الحالة اللي تيكون إكس اللي تيكون دلتا تساوي صفر، الحلول ديالنا الحل ديالنا ملي تيكون دلتا تساوي صفر تنقولو أنه لا سوليسيون غيكون ديال ليكواسيون أ إكس كاري زائد بي إكس زائد سي تيكون هو موان بي سور دوز، هو اللي تنديروه تيكون هو السومي ديالنا. دونك هذا تيكون هكا. دونك قلنا هداك لو سومي تيتسمى أوميغا عامة، تيكون لي كوردوني ديالو هو موان بي سور دوز ا و اف ديال موان بي سور دوز ا، تنحسبو موان بي ناقص بي على جوج ا، تنحسبوها شحال تعطيني، و تنحسبو الصورة ديالها اف ديالها، و تنحطهم هاد جوج نقط في المعلم تيعطيوني السومي ديال لاكور. دونك هنايا إذا كانت ا supérieur à 0، إذا كان أ موجب أ إكس كاري زائد بي إكس زائد سي اف دي إكس تتساوي، إذا كان هذا بوزيتيف موجب، إذا كان هذا موجب فهذا كورب تيكون عندي في هذا الشكل، تيكون عندي بحال هذا الشكل، تيكون مثلا كورب بحال هكا.
تناقصي تزايد ديكروسون كروسون. هاد النقطة هادي هي أوميغا، تيكون هذا هنايا هو ناقص بي على جوج أ، وهنا هي اف ديال ناقص بي على جوج أ، دير ليماج ديالها، هادي هي أوميغا، وهذا تناقصي تزايد. إذا كانت أ سوبيريور زيرو، إذا كانت أ انفيريور زيرو فتيكون عندي لا كورب بهاد الشكل. تيكون عندي لا كورب مقلوب، تيكون دايرها هاكا تزايدي عن بعد التناقص. كما قلنا هنا تتكون الأوميغا ديالنا أوميغا، وهنا تتكون موان بي سور دوز أ، وهنا موان بي سور دوز أ، اف ديالها الصورة ديال هاد النقطة هادي لا فونكسيون. دونك هنايا هادو على حساب لي دو كا، إلا كانت هنا أ نيجاتيف، إلا كانت هنا أ بوزيتيف. دونك هادو لي دو كا لي كاينين والفارياسيون ديالهم. بالنسبة لي فونكسيون بولينوم، يعني بولينوم دو بروميير دوغري، بولينوم دو دوزيام دوغري. دونك تنشوف نكمل فيديو اخر باش ندير فيه لي زوطخ تيب دو فونكسيون.